شخباركم؟ طبعا تعرفون لما نسوي فيديو يعني لازم احكي على شغله. اكو موضوع جاي اشوفه على ال social media كلش مزعج بصراحه، اللي هو انه دا اشوف هيك مقاطع تنشر على الانستغرام. شنو اليوم مقدم برامج انت تستضيف ضيف، شنو انت تهزئ بالضيف وتحاول تستفز الضيف حتى تسوي قطعة على ال social media، حتى تسوي دوم على حساب ضيف انه انت تهينه وتهزئه. ما هذا ضيف انه جاي، فاكيد لازم تحترمه وتقدره لانه لبى الدعوة واجاك. فكلش انتقد هاي البرامج، احسها برامج فاشلة بصراحة، لانه اذا واحد مهني ما يجيب الضيف يهزئه حتى انه ينشر برنامج او ينعرف، فانت بشيء سلبي مو ايجابي. بس الحلو انه انت ينشهر برنامجك بطرحك المميز، بطرحك اللي يكون مهني اكثر. فانا كلش تستفزني هاي المواضيع من اشوف. نعم، رجعنا لكم. هلا حبايبي، شلونكم؟